راه عندنا سلعه بزاف، لازم ندوروها. صايني نهضر مع ميدو، لا يدبر لنا l'équipage. ما عنديش وما على باليش حد. على خطرتك الاولادي. خاصني خدمة، شوفوا لي بلاصة معاكم. اوه، طفل نعرفه، تقلى الاشقى ندور 10 على 10. اسمعني ادم، هذه طريق ماشي تاعك، انت انسان sportif خويا. شيخ. Ça va. هاو. هيا. باش عيط لي؟ اسمع فيها. باينة هادي، الله ان شاء الله روح رجلك. حنا كي ما تبغيش تجي عندنا، حنا نروح عندها. صاحبي artiste. اي من غدوه الزربوط راه خدام، اي الزربوط راه يخدم. هيا مطلع، هيا مطلع يا ودي، خدام خدام. Low kick. Voilà. Un, deux. Low kick. Très bien. Bon. قول لي ولدي، راك موجد روحك لل championnat؟ ان شاء الله با، فيها خير. نتمنى لك النجاح، هذه هي بلاصتك. اسمح لي اللي عييتك معايا، بصح ان شاء الله غادي نخلفها لك كيف الخير، ال championnat نديها. En garde. Salut. هيا روحوا تلبسوا، هيا قلعوا ليكم. اروح ادخل. يوسف، يوسف. درت معاك شحال من خطره، سموني الزومبو ماشي يوسف. ماشي كل خطره تجي لهنا تقعد تحرقي فيا. جيت نقول لك بابانا راه مريض باش نطلعوه للسبيطار، وانت قاعد طالق روحك هنايا. انا راني هنا باش ندير دراهم، ماشي باش نبقى لاهي معاكم نتوما. انت بروحك دعوة شر داها من صغرك. دعوة شر ديتها ملي كنت عايش معاكم. عقل عليها غاية هذه الهضرة. يا روحي، ماذا بك ما نزيدش نشوف وجهك هنايا. نتوما الزومبو تسحقوا غير متزير عليكم. كولومبو، السلام عليكم. سلام الله. ما راكمش باغيين تحشموا على رواحكم؟ علاش، كاين رانا دايرين؟ كيفاش راكم دايرين خويا؟ La jeunesse كاع خرجتوها بالزبل تاعكم، ما تخافوش من ربي نتوما؟ ما راناش نسيفوا عليهم، راهم يجوا يشربوا برضايتهم. كيما هضرنا معكم ما بغيتوش تحشموا، ربي يهديكم. كل واحد يلها في روحه، الله يفتح عليك. كي راك؟ ها ولدي، كي راك داير؟ مليح، لاباس هيا. الحمد لله ولدي، كي راك داير؟ هيا. راك مليح؟ لاباس. الحمد لله، نعمه. يا ترى امين حمزة يروح شوية؟ ما راش عاجبني، على بالك راح يدير الدورات ماشي تاعه. محمد خويا، شبا نديرو؟ بدا نوقفوا معاه. ان شاء الله ماذا بينا، بصح الا قاعد هكا ما غادي يدير والو. نتكل على ربي وعليك. ما كاش مشكل، الحاج راه كيما خويا الصغير. غادي لو كان تضيع، غادي تضيع غير روحك، انت الخاسر. كون في عيني نضيع مانيش هنا يا شيخ، تبراك على بالك انا راني هنا باش ندير avenir تاعي. هكا تعجبني، هذا هو امين اللي كنت نعرفه. نلعبوا الشيخ. هاي vas-y. Hop. Un, deux, voilà. Un, deux, hop, hop, hop. هذه هي اللي قلت لي بين نحبس خدمة. بالتالي خدمة معك ما ساعدتنيش. كيميو، secteur مليح هذا تاع خدمة. شوف، من اليوم وروح هذه بلاصتنا، ça y est. اه.